السلام عليكم جماعة. كيفاه تحبوا تركبوا جماعة اللي مركبة الالارم الاركا وما تنوضلهمش. نعطيكم الطريقة كيفاه ديروا. هذا هو السيستم دالارم، هذا انا ركبته. شوفوا، عندكم لي دو فيل هادو، لي دو فيل هادو تقطعوهم وروليوهم مع بعضهم، تروليوهم مع بعضهم. لا سي بون، تنحي المشكل هذا. داكور، هذه الالارم لايف لاركا وتركبوها في لافيش تاعها عادي. وهذا اللي كان راكب فيها سما تقدروا تتبعوه برك. هذا توليو تروليوه. دوك نعرفكم لا ديمونستراسيون. هاو المفتاح تاعها، هاي الاركا. هذا توجور يكون مديور، يكون محلول تاكو بكرون. تابويو واحد، سي بون. هاي صلحت. رقد طفي. فوالا، هاي سيتي لا سيريكسا. جماعة دعونا دعوة خير.